السلام عليكم عمي المختار. كيما سمعت عمي المختار، هذا كونغو ذروة 2012 حط له موتور لاكاس كي يدور في الرالونتي عمي المختار. كي يطول نسمع خبطات يخبط شغل الانجيكتور يخبط عمي المختار. وكيما كشتني كنت ناكسيري لي الرونفلي، كي ترونفلي بزاف ما تسمعش، مي كي تحط رجلك بك حاجه خفيفه عمي المختار تسمع واش تكفاش كي رالونتي يدير الخبطه هذه هاكا. كيما هنا بزاد شويه ما فهمتش عمي المختار واش الحس هذا، الى انجيكتور ولا كش حاجه، والله ما على بالي عمي المختار. هذا موتور تاع لاكاسا ويبان موتور الله يبارك ما شاء الله. المشيه في الطريق الزيت ما فيدونج الاولاني تاعو نقص لي يا ربي ما لحقتش 4 لتر، والزيت نداني داير له 540 ماشي لا 10 كامل، داير زيت خفيفه كاع يعني ما. راني بعثت لك في الكومونتير قلت لي دير تاع 5 خير من 10 اللي ندير له 5 ما نقصليش بزاف. راني نتبع له فيه، يعني داير له راني ندير له 5 دبليو في 40 تاع ليكيمولي حاجه شابه يعني. دوك نشوف واش تنصحني يا عمي المختار. بارك الله فيك، الله يحفظك يا عمي المختار. قول لي لا حاجه يعني طبيعيه ولا حاجه تضر المحرك باش نعرف واش ندير. بارك الله فيك يا عمي المختار، جزاك الله خير يا عمي المختار. صح.